تحياتي لكم جميعا وبداية أسبوع موفقة للجميع والصباح الخير عليكم. رمضان سالا، التحدي ديال رمضان سالا، 30 يوم داز ديال رمضان، اللي دا شي داه واللي ما دار والو راه باقي كيدور في بلاصتو. الحمد لله. والبطلات اللي كاين، البطلات اللي داروا نتائج زوينة في التحدي ديال رمضان، بادين من اقل حاجة كاينه 2 كيلو واكثر حاجة كاينه 10 كيلو، مع تغيير في المقاسات. اللهم بارك، ابطال وبطلات الحمد لله، واحد التغيير كبير في المقاسات والنفسية والميزان وكل شيء. المهم تغيروا ذهنيا جسديا كل شيء تغير. الحمد لله، الحمد لله على النتائج الزوينة اللي فرحتنا، لا في المجموعة الفيسبوكيه لا في المجموعات الخاصة ديال الواتساب. الحمد لله. العيد سالا الحمد لله، خربقتوا بما فيه الكفاية، كليتوا الحلوى، كليتوا مسمن، دخلتوا في الاخضر واليابس، عرضتوا على الناس، الله يجعل البركة. دابا ان شاء الله بقات عندكم اليوم الثلاث، حاولوا انكم ترجعوا للنظام بشوية بشوية ان شاء الله. يوم 1 ابريل غتكون انطلاقة ديال التحدي ديالنا، تحدي التغيير. تحدي التغيير هو واحد التحدي على طريقه ال carb cycle، يعني غندوروا النشويات على مده ديال الشهر كامل، عوض ما غنديروا نهار نهار غنديروا اسبوع باسبوع. يعني الجسم ديالنا غنلعبوا به بشوية بشوية ونخربقوه، نخربقوا ليه ال mémoire ديالو ما يعرفش اشنو كيدير، بلا ما ندخلوا في هذوك الكلمات العلمية، وباش حنا غرضنا هو التحدي نطبقوه، هذا هو المهم. بالنسبة للتحدي ديالنا غيبدا يوم 1 ابريل اللي غيتصادف مع يوم الاربعاء. التحدي ديالنا 5 ايام الاولى غتكون فيه 5 ايام بدون نشويات بدون فواكه. يعني ملي كنقولوا بدون نشويات، بدون قمح، بدون شعير، بدون ذره، بدون ارز، بدون كينوا، بدون ابلي، يعني كاع هاد النشويات. ملي كنقولوا النشويات ما كنقصدوش بطاطا، ما كنقصدوش القطاني، العدس، الحمص، اللوبيا، هادو هما النشويات، هادو اللي ذكرت لكم هما النشويات. بدون فواكه باستثناء l'avocat مسموحة، بدون شوكولا سوداء او اي مصدر حلاوة طبيعية. ملي كنقولوا الفواكه راه كنذكروا بها الحلاوة بجميع الاصناف ديالها الطبيعية والغير طبيعية. ما بغيتش كاع الحلاوة تدور في هذا الاسبوع الاول. الاسبوع الثاني غيبدا في يوم الاثنين ان شاء الله. يوم الاثنين غيكون عندنا انطلاقة ديال الاسبوع، عندنا الحق في 50 غرام ديال النشويات وما عندناش الحق في حبه فاكهة او اي مصدر حلاوة طبيعية. يعني راه واضحة الامور. الاسبوع ال5 ايام الاولى من نهار 1 حتى نهار 5 بدون نشويات بدون فواكه. الاسبوع الموالي ابتداء من يوم الاثنين عندنا 50 غرام ديال النشويات ممنوع الفاكهة. وغيجينا الاسبوع اللي موراه اللي هو الاسبوع الثالث عندنا الحق في حبه فاكهة او اي حلاوة طبيعية بحال chocolat noir او شي حاجة بغينا نصايبوا شي تحلية صحية بالكوكو بشي sirop d'agave ولا شي ستيفيا ولا بحال هكا، يمكن لنا ناخذوها وما ناخذوش الفاكهة، يعني كتختار وحده فيهم. عندنا الاسبوع الرابع غيكون عندنا بدون نشويات بدون فواكه. يعني غنبداو منين انطلقنا من الاول. وغيجينا 5 ايام الاخيرة او 4 ايام الاخيرة من الشهر واللي غتكون عندنا بنظام ال carnivore. نظام ال carnivore اللي ما عرفوش هو واحد النظام كيعتمد على البروتين والدهون الصحية الحيوانية فقط. هذا هو التحدي ديالنا، ساهل واضح باين. زائد حاجة اخرى، الاثنين والخميس غيكون عندنا صيام اسلامي كيف ديما ولا OMAD بوجبه واحدة. زائد حاجة اخرى، بغيت 10,000 خطوة يوميا، وبغيت الماء تشربوا الماء ما بين 2 لتر حتى 3 لتر، وبغيت النوم ديالكم يكون نوم جيد، ما تسهروش بزاف. اللي سهر ل 11 ديال الليل، ل 10:30، ل 11:30 كاع لا طولتوا وتنعسوا. هذا هو التحدي ديالنا. بالنسبة حاجة اخرى، بقى الورقة ديال التحدي ان شاء الله راه غتلقاوها في المجموعة الفيسبوكيه اللي في الفيسبوك، المجموعة ديالنا. اللي ما عرفش المجموعة يتواصل معايا غنعطيه ال lien ديال المجموعة. بالنسبة اللي ما عندوش فيسبوك يتواصل معايا في الرقم الخاص ديالي، راه كاين في الواتساب، كاين هنايا في ال bio كاين الرقم الخاص ديالي، يتواصل معايا ونلوح لك الورقة ديال التحدي. هذا مكان البطلات والابطال، بغيكم كاملين تنخرطوا في هذا التحدي هذا اللي سهل منه ما كاينش سهل من هذا التحدي هذا. لا ما شاركتوش في هذا التحدي عمركم ما غديروا شي حاجة. شي اللي ما دخلش لهذا التحدي وطبقوا كيف ما هو عمره ما يدير شي حاجة، ديما غيبقى يدور في بلاصتو. وتحياتي لكم، وكنتمنى. لكم بداية اسبوع موفقه، الله يوفقكم. تحياتي لكم جميعا والى اللقاء.